مرحبا شباب، كيفكم؟ رح ندخل هون حاليا صفقات هبوط، عندنا هون مناطق مقاومة، عندنا صفقتين. نشرح لكم الأسباب. عندنا هون، عندنا هون منطقة مقاومة، وعندنا هون منطقة مقاومة. هي شمعة ابتلاعية، هي شمعة ابتلاعية بلت هدول الشموع، فمفروض السعر يكفي هبوط. قايل لكم أنا بعد الشمعة الابتلاعية بتيجي شمعة هبوط تصحيح. على أساس دخلنا بالأسباب، وعنا round number. فخلينا نشوف رح نصير الصفقة على ربح ولا على خسارة. طبعا أنا أعطيها مضاعفة واحدة، يعني إذا بتخسر رح أرجع أدخلها مرة تانية، لأنه ما في شي بتداول 100%. أنا فبعطيها مضاعفة واحدة. خلينا نشوف شو رح يصير معانا. هاي واحدة وهاي تنتين. خلينا نشوف. محترمة، ما في مشكلة. خلينا نشوف شو راح يصير معانا. خلينا نشوف. محترمة، ما في مشكلة، احنا حللناها ولكن محترمة. فراح استنى شوي شوف شو راح يصير معي وارجع لكم، بس خلينا تخلص الصفقة. خلينا نشوف شو راح يصير. تمام، ما في مشكلة، لو خسرت عادي، هلا بنعوضها ان شاء الله، بس هيك رح نستنى شوي. خلينا نشوف. طبعا شباب دخلت صفقات صعود من هون. اجانا منطقة دعم، واجتنا هاي الشمعة الخضراء، اجاها رفض كمان بعد ما نزلت لهون، بعد ارتدت اجاني رفض، وعنا round number. عفوا، فالمفروض من هون السعر يصعد. خلينا نشوف شو يصير معنا. خلينا نشوف، مفروض السعر يصعد. خلينا نشوف. دخلناها من هون تعويضية. خلينا نشوف ايش راح يصير معانا. خلينا نشوف. حاليا الصفقات بالربح. الحمد لله الصفقات انتهوا على ربح. احنا اللي فيته لهون السوق شوي، طبعا انا ما راح اكمل، اشوفكم غير فيديو، والسلام عليكم.